البادية برنامج وعي ووطنية، فكرة على أصولها منقية ومبنية. سلامها للبوادي بالمزايا غنية، وعساها تدوم نفوسكم يا القوالي هنية. مشاهدينا الكرام، أهل النحاس الرنة، حبابكم طن وليكم بجديدنا وصلنا. أمر البادية أحضروا بمزاج وتأنى، أسمع لود زنابير واستمع ليل غنى. من بورتي وسواكن وشوق غريب لا راهب، لا بيننا اختلاف طبع لا قيم لا مذاهب. ورا الافطار ده عندنا يومي معروض زاهب، ومر البادية حاضرة توصل أي مواهب. ومر البادية فوق كل البرامج فوق، بيتحدث عن البادية وسعاية النوق، عن الكتل المحلق من زمان بشوق، عن النم المكرب بمتانة وذوق. ومر البادية ناظر وشيخ وعمدة ومك، بحلوا قضية الرقبة ولا بتنفك. البادية الترابط فيها قاطع الشك، محال يختلفوا لا يوم الجبال تندك. جبابرة وعزهم محن حروف إحساسنا، حدب ونشامة يوم تصهل خيول فراسنا. قصدي جحافل البادية اللي بحفظوا تراسنا، وكان ما شالونا الخاطر بشيلوا راسنا. أمر البادية برنامج بلا جهوية، بيعكس سر ترابط وسر علاقة قوية، بينقل للمدينة المنتجة اليدوية، وبيحكي عن التراث بالمفردة البدوية. الدرع الجمال خالي من كوفير، ساكنات بادية سارحات بالمقيل وظهير، شرفات شرفة القايد الروينة عصير، وصادغ في الشوادق فوق درب الطير. سماحة البادية فوق بنوتة شلي خرشوم، طبيعة البادية في الوادي الملان هشوم. هناك في البادية يا سامعني ما في هموم، ولا بيختلفوا لا يوم القيامة تقوم. حباب عز الخدود هن خلقة الرب نادية، بيروح طيبة فوق الأمة مها متمادية. يا عاشق المرابيع والعبارة الهادية، خط البكر للكيف واحضر مر البادية. ثابتين النخوج اللي بثقة ونتضرع، بالدم عادي نفدى وننفني ونتبرع. الله خلقنا ناس فزعي وكلاشنا مدرع، ومتى ما نطل بنعجب حتى ما بنتسرع. كونوا على الموعد خلال شهر رمضان، كل يوم انتظرونا.